مرتقون، قصص إسلامية وتاريخية. قال أحد الصالحين: والله لو طهرت قلوبكم ما شبعتم من كلام ربكم، فإن له لحلاوة وإن عليه لطلاوة. فتلاوة القرآن الكريم من أعظم القربات إلى رب العالمين، ولأهله أعلى الدرجات وأوفى الكرامات وأحسن الحسنات وتكفير السيئات. وهجر القرآن من أبشع المعاصي، فيقول القرآن يوم القيامة: يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا، أو يقولها رسول الله صلى الله عليه وسلم. وإن في القرآن آية هي أعظم آية في كتاب الله عز وجل. فعن أبي بن كعب رضي الله عنه أن رسول الله محمدا صلى الله عليه وسلم سأله: أي آية في كتاب الله أعظم؟ قال: آية الكرسي، الله لا إله إلا هو الحي القيوم. قال: ليهنك العلم أبا المنذر، والذي نفسي بيده إن لها لسانا وشفتين تقدس الملك عند ساق العرش، فهي سيدة آي القرآن. لا تقرأ آية الكرسي في بيت فيه شيطان إلا خرج منه، ومن قالها دبر كل صلاة كان في حفظ الله عز وجل. قال رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم: من قرأ آية الكرسي في دبر الصلاة المكتوبة كان في ذمة الله إلى الصلاة الأخرى، ولم يمنعه من دخول الجنة إلا الموت، ومن قرأها قبل النوم لا يقربه الشيطان. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا أويت إلى فراشك فاقرأ آية الكرسي، فلن يزال عليك من الله حافظ، ولا يقربك شيطان حتى تصبح. وعليك بقراءة آية الكرسي مع أذكار الصباح وأذكار المساء، كما ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم، للتحصين من العين والسحر والحسد والشر بعمومه. ومن بركاتها عن أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها وعن أبيها أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم فشكى إليه أن ما في بيته ممحوقا من البركة، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: أين أنت من آية الكرسي؟ ما تليت على طعام ولا على إدام إلا أنمى الله بركة ذلك الطعام والأدام. فمن قرأ آية الكرسي وخواتيم سورة البقرة عند الكرب أغاثه الله تبارك وتعالى. ومن يقرأها في الصباح قبل أن يخرج من بيته فيكون في حفظ الله تبارك وتعالى إلى أن يعود، وتكون له وقاية وتشرح صدره بإذن الله وتزيل قلقه وهمه وكربه. فما أعظم هذه الآية المباركة التي تحفظ بإذن الله من يحفظها، وترفع مكانته وقدره عند الله عز وجل لتصل به أعلى المنازل وأسماها. اللهم اجعلنا ممن يحفظون آية الكرسي ويقرؤونها صباح مساء دبر كل صلاة وعند النوم وفي كل وقت، واجعلنا من أهل فضائلها وثمراتها في الدنيا والآخرة. اللهم اجعلنا من أهلك أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك، وآتنا من فضائل القرآن وثمراته وأسراره وحسناته وفضائله في الدنيا والآخرة. اللهم آمين. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. دمتم في رعاية الله وأمنه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.